في أوساط العام 2016 خرج الرئيس الشيشاني الموالي لروسيا رمضان قاديروف عبر التلفزيون الرسمي ليقول أن عناصر من جيشه اخترقوا تنظيم داعش في سوريا، وأنهم هم من يحددون المواقع التي يجب على القوات الجوية الروسية ضربها. 6 أعوام مرت بعد ذلك التصريح ليظهر قاديروف من جديد من قلب العاصمة الشيشانية غروزني ويعلن الموت من أجل بوتين وحربه ضد أوكرانيا. آلاف الجنود دفع بهم قاديروف نحو كييف للقتال جنبا إلى جنب مع القوات الروسية التي كانوا على عداء معها قبل سنوات. دعم عسكري لقي تقديرا كبيرا من بوتين نفسه، وتكرر المشهد عندما ظهر من جديد قاديروف ليهدد بمسح بولندا عن الخارطة بالكامل إذا استمرت باستفزاز روسيا على حد وصفه. يتحدث قاديروف وكأنه رأس الحربة في أي حرب تخوضها روسيا، وأول جندي يقاتل إلى جانبها دائما مع جيش خاص به ومجموعة من القوات الخاصة بتسليح وتدريب روسي وولاء مطلق لموسكو. مسلمون يقاتلون مع المسيحيين في حرب لا ناقة لهم فيها ولا جمل، يقتلون ويقتلون والهدف رفع العلم الروسي، يهدد بغزو دول وحرق دول أخرى. فماذا يملك قاديروف في جيشه؟ وكيف تحول الشيشان من جنود يقاتلون موسكو إلى جنود يقاتلون مع موسكو؟ لم تكن القوات الشيشانية يوما ما مجرد عصابات تقاتل في الشوارع، ففي الواقع نجحت على مدار عشرات السنوات من تأسيس جيش ليس بالهين، وكان له على أنقاض الهزائم الروسية القديمة. فمنذ العام 1991 انطلقت القوات الشيشانية في هجمات خاطفة ضد القواعد الروسية، لتنجح خلال 3 أعوام من الاستيلاء على كميات ضخمة من الأسلحة. وفي العام 1994 وصل عدد القوات البرية إلى 10,000 جندي، كما نجحت بالاستحواذ على أكثر من 100 دبابة وعشرات مدفعية، ومعها طائرات من طراز ميغ. وعلى الرغم من كون تلك الأسلحة لم يتم استخدامها كلها، إلا أنها كانت الركيزة لتأسيس الجيش الشيشاني. لكن العام 1999 حمل تحولا كبيرا في الساحة، حيث أعلن الزعيم الشيشاني أحمد قاديروف اتفاقه مع روسيا، وطالب الأهالي بعدم مقاومة القوات الروسية، وساعد في دخول تلك القوات لبعض المدن دون قتال، ليكون بعد ذلك الرئيس الأول لجمهورية الشيشان التابعة للاتحاد الروسي. وصول قاديروف الأب للحكم حمل معه إعادة تشكيل الجيش الشيشاني من الصفر، إذ قاتل عدو روسيا السابق أصدقائه القدامى بجانب القوات الروسية حتى أحكم السيطرة على الشيشان بالكامل. مع ذلك بقيت روسيا حذرة في طريقة تسليح جنود قاديروف، إذ أبقت على الأسلحة الثقيلة بيد جنودها، ووظفت جنود قاديروف في القوات البرية على وجه الخصوص. خلال تلك الفترة تشير الأرقام إلى أن عدد جنود الجيش الشيشاني وصل إلى 40,000 جندي، جميعهم تم تسليحهم بأسلحة فردية خفيفة ومتوسطة روسية التصنيع، كما خضعوا لدورات تدريبية مكثفة تحت إشراف جنرالات روس. انتهت الحرب في شيشان، وانتقل بذلك الجيش الشيشاني لمرحلة جديدة تتلخص بأنها القتال من أجل روسيا للأبد. فقد شكل قاديروف الأب ومن بعده ابنه جيشا من المقاتلين، أغلبهم سبق لهم أن قاتلوا في الحربين الشيشانية الأولى والثانية، ويمتلكون خبرة واسعة في حرب الشوارع والعصابات، ما جعلهم أشبه بفرقة خاصة بيد روسيا تضرب بها في كل مكان، خصوصا أن أغلب هؤلاء المقاتلين يتكلمون العربية بطلاقة، ما مكن روسيا من زرعهم في بعض مناطق النزاع العربية بسهولة، كما حدث في سوريا وليبيا، حتى وصلت الحرب إلى حدود روسيا ودفع بهم بوتين وقاديروف من جديد في حرب أوكرانيا، ليكونوا على الخطوط الأمامية للقتال ضد قوات كييف. حتى اليوم لا توجد أرقام دقيقة عن عدد المقاتلين الشيشان،
إلا أن تقارير تقديرية تقول أن تعداد الجيش يصل إلى 60,000 مقاتل مدربين بشكل رئيسي على الأسلحة الخفيفة والمتوسطة وقتال الشوارع والاقتحامات، فيما يملك الجيش عددا قليلا من الأسلحة الثقيلة والتي هي في الواقع يتحكم فيها الجيش الروسي، ما يمكن أن يحول ذلك الجيش إلى أشبه بفرقة تابعة للجيش الروسي. ففي الواقع يوجد الآلاف من المقاتلين يعملون تحت مسمى الحرس الوطني التابع لرمضان قاديروف، فيما يتوزع البقية على قطاعات أخرى، لكن تبقى القوة الأكبر لقوات قاديروف الخاصة والتي لم يتهاون أبدا بالدفع بها في كل لحظة لتكون رأس الحربة في روسيا كلها وليس في الشيشان فقط.